مش عارفة يعني شوربة الميلاد وشوربة الخضرة حطينا اياها هيك. لكن طبعا الشوربة خلصتها نفضي البراد. وين في حامض برا؟ حامض؟ هون. لا وبتقلي ليش مكترة الحامض؟ قدر يا بنتي. إلا هون هذا الفريز، التبولة، السلطات، شو؟ عملنا سمك كمان بدهم حامض، وعملنا شو اسمه بدهم حامض. ولمين؟ لإلكم. مش مفروض تشارع وتخنقني، مش من المفروض أبدا تقول ميرسي بربارة ما خليتيهم يموتوا من الجوع، هذا المزبوط. مش ليش جبت هيك وليش جبت هالقد. أنا فكرت لليمونادة. شو هي هيدي؟ يا خلص بزيادة. هون كمان للليمونادة. هذا سباجيتي ليموناد، lemonade، ليمون سباجيتي. هذا سباجيتي على حامض. هلا فهمت عليكي، هلا فهمت عليكي. في كريم برا، بدي كريم. كريم شانتيه؟ ايه والله. يا هلا عشان خليلي نقطة تندوقة نشوف إذا طيبة. أول مرة بسمعها سباجيتي على ليمونادة. ايه وبتقلك لا شكل الحامض. اشتري يا بنتي اشتري، ما تحملي تقلي. عشو خايفة؟ شوفي ولا كلمة. ها لا نرجع عليه كمان يساعدوا بعضهم الجيران. وبعدين بدها تاكل. بالمصريات يعني ما تقطع شارع. حطوا انت مي هيدا بربارة؟ شو هيدا مي؟ اي هو حطيت مي؟ كريم. ما مسكتي رحنا هونيك. بس ليه صار موي؟ بدك شي مجلوبة، صار لي ساعتين عم غسل لك تبع المجدرة وعم فضي لك تبع النكيتا هاي الريم. شو بياخذني لهونيك؟ يا أطيب ساندويش أكلت زيادة.